السلام عليكم اعزائي واحبائي مشاهدين ومتابعين قناتي قناة الفتح سات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين. اعزائي المشاهدين والمتابعين، اليوم جبت لكم تردد القناة الجزائرية الأرضية الناقلة لبعض المباريات كأس أمم أفريقيا 2025 و2026. واحبائي المشاهدين والمتابعين، هاي القناة مشفرة، وراح اشرح لكم بطريقة مبسطة وسهلة كيفية تنزيل التردد وفك الشفرة. اول ما نروح اعزائي المشاهدين على قائمة الاعدادات وانزل على الحقل الرابع اللي هو قائمة الترددات، اضغط عليه okay بهذا الشكل. اعزائي المشاهدين، راح اشرح لكم بطريقة بشكل سهل. اسفل القائمة عندي اربع الوان: احمر حذف ما شغله بيه، عندي اخضر اضافه وتعديل، اصفر وازرق بحث. كذلك بالريمونت اربع الوان: ازرق، اصفر، اخضر، احمر. اروح يعني اضغط عليه okay هنا بالاخضر، يطلع عندي اضافه، هم اشري لي عليه. اضغط الاخضر، راح تنزل عندي هاي القائمة. اول حقل هو حقل التردد، اضيف التردد اللي هو 11679، 11679، القطبية أفقي أو حرف H، معدل الترميز الحقل الثالث 27500، 27500، 27500. انزع الحقل الرابع اللي هو موافق أو حفظ، ونزل عند التردد اللي تشوفوه قدامكم. كذلك موجود، اروح على اللون الازرق اللي هو بحث، اعطي تحديد بال okay، من ثم الازرق بحث. اول حقل اعطيه اغلاق او لا، والثاني الكل، والثالث نعم، والنوب اعطي بحث، وانتظر وياكم البحث. هسه جاي يبحث. وجاي ينتظر وياكم التحديث. مستعد 9 قنوات. هسه نخرج ونروح على قائمة القنوات. عندي هي القناة الثانية اللي هاي. أعزائي المشاهدين، أنا سابقا منزلها القناة، بس راح أشرح لكم شلون تفكون الشفرة. اضغط عليها okay. أعزائي المشاهدين، مثل تشوفون صفر تحت القائمة وبصفه كلمة PSK، اضغط صفر بالريمونت، راح تجي عندي هاي الشفرة اللي هي هاي الشفرة امامكم. اعزائي المشاهدين، الشفرة 11 4 صفارة، من ثم 1 1، وارجع 8 صفارة، 4 5 6 7 8، وبهاي الشكل انفتحت الشفرة. واخيرا وليس اخرا، لا تنسوا الاعجاب والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، فضلا وليس امرا. والى اللقاء في فيديو ثاني ان شاء الله. دمتم بألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.